السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكم أحبابي من جديد في بقاع العالم. اليوم إن شاء الله سنتعلم كيفية رسم الوردة بالفرشاة وبأسرار إن شاء الله. هذا هو المساحة أو المساحة اللي غادي نرسمو فيها، وغنبدأ في التأطير برسم قلب. لاحظوا الشكل ديال القلب والطريقة ديال رسم القلب، ثم غادي ننزل بشكل بيضاوي وغادي نحاول نفتحو من الجوانب باش ندير لفافة، ثم أبدأ بفتح اللفافات ديال الوردة بشكل دائري، ثم الشكل ديال اللفافة على شكل رأس كيف ما كتشوفوا، ثم على الجانب الأيسر غادي ندير شكل ديال سن وغنهود باللفافة بنفس الشكل الأول، وغيبقى الشكل ديال القلب الوسط. ثم غنجيب اللفافة ديال الوردة واللفافة ديال الورقة الثانية، وغناخد الشكل ديال الأوراق وغنطلق في رسم الأوراق برسم اللفافات بنفس الشكل ولكن ليس بنفس الحجم. لاحظوا كيفاش كنمشي تدريجيا، كنكبر ورقة بورقة وكندير خط اللي غادي يفصل ليا الورقة على الورقة، لأن هذا الخط هو اللي غادي ندير فيه المساحة ديال التضليل من بعد. لاحظوا التوازي ديال الورقتين، هذه صغيرة ولكن تحت واخدة مساحة كبيرة في اللفافات ديال الأوراق، ولكن الأخرى غادي تعطي شكل ديال التوازي مع الورقة، ومنها غنخرج الورقة الكبيرة اللي غتختم لي اللفافات ديال الأوراق. تتمة الشكل البيضاوي من التحت باش يعطيني المساحة ديال الشكل البيضاوي لتحت اللي غادي يجمع لي اللفافات ديال الوردة. بالتالي غادي تبان الوردة محاطة بأوراق ولها قلب من الداخل. لاحظوا الشكل انتهى بالتأطير. غنبدا الآن في التلوين. اللون الأحمر اللي عطيته اللون البرتقالي باش يعطي واحد الدرجة ديال اللون تميل إلى الأصفر، ولكم الاختيار أحبابي في درجة اللون الأحمر كيفما كانت الدرجة هي تناسب الشكل. لاحظوا المساحة اللي كنطلي فيها الطلاء الأحمر على اتجاه القلب، وغادي نختم بخط أصفر من الجانب على حدود الدوران ديال القلب ديال شكل القلب، وغادي ندمج اللون الأصفر مع الأحمر. غندخلو بواحد بواحد المساحة قليلة، يبقى التدرج اللوني مع الأحمر عاطي الشكل ديالو، عاطي النظرة ديالو. لاحظوا دائما الأصفر من الجانب، وغنمشي بهذا المنوال وبهذه الطريقة في جميع اللفافات. نعطي مساحة ديال اللون الأحمر في وسط اللفافة، وفي الجوانب ديال اللفافة ندير اللون الأصفر. لاحظوا المساحة ديال اللون الأصفر في كل ورقة من الورقات في الجوانب، وكندمجها مع اللون الأحمر. بطبيعة الحال راني عطيت اللون الأحمر البرتقالي من الجوانب، كنبدا نفتح في اللون شيئا فشيئا غادي وكيطلع باللون البرتقالي حتى كينتهي في اللون الأصفر. لاحظوا اللفافة دائما كتكون باللون الأصفر باش تعطيني ديك الشكل ديال الطي ديال الورقة، ويبان الطي ديال الورقة على شكل لون أصفر. لاحظوا المساحة دائما ديال اللون الأصفر اللي كنعطيها لكل طية ديال اللفافة ديال أي ورقة، وغنطلق بنفس الطريقة الإدماج بالأصبع، ثم شكل اللفافة هنا بالأصفر كذلك. وحاولوا أحبابي تختاروا درجة ديال اللون الأصفر اللي غتناسب لكم اللون الأحمر هنا في الوردة.
لأن التناسب ضروري باش يبان الشكل ديال الوردة جميل ورائع ومتناسق. وبطبيعة الحال لكم الاختيار في درجة اللونين، بشرط دائما كما أقول دائما يعني توافق اللون الأحمر مع اللون الأصفر، الدرجة ديال اللون الأحمر توافق الدرجة ديال اللون الأصفر. لاحظوا الآن كيفاش حوطت ودرت إحاطة باللون الأصفر للقلب باش نحدد الضوء ويبان الآن طلاء ديال اللون الأحمر مع البرتقالي. لاحظوا، ثم كنتهي باللون الأصفر على جانب الورقة أو اللفافة. بنفس الطريقة غادي نمشي على الوردة كلها من الأول إلى الآخر، ولكن في الأخير غادي ننتهي بواحد طريقة غتشوفوا إن شاء الله غادي تعجبكم أحبابي، ونوفر عليكم تعب في رسم الوردة بثلاث أسرار وبثلاث مراحل جميلة رائعة. لاحظوا الآن كيفاش غيبدا التدرج اللوني كيبان شيئا فشيئا، تناسق اللوني ما بين الأصفر والأحمر والبرتقالي. الآن طلاء ديال اللون الأحمر، تدرج ديال اللون البرتقالي الخفيف، والنهاية باللون الأصفر. لاحظوا اللون الأصفر كيفاش كيجي يعني في الآخر ديال اللون الأحمر، كيفاش كيتدمج معاه، كيفاش كيعطي الرونق ديالو والجمال ديالو في اللفافات ديال الأوراق ديال الوردة. لاحظوا ولا أروع أحبابي، وبطريقة سهلة وجميلة وبسيطة. كنعاود نكرر اللون الأصفر، كندير المساحة ديال اللون الأحمر في كل ورقة، وكتاخد المساحة كياخد اللون الأحمر المساحة الأكبر في الورقة. لاحظوا كنتهي باللون الأصفر، كندمج اللون الأصفر مع اللون الأحمر. لاحظوا راني كنخدم بفرشاة أنجلو الجميلة، لاحظوا اللي كتعطيني داك العرض وديك الدقة في تحديد يعني زوايا اللون. لاحظوا كيفاش كندمج اللون الأصفر مع الأحمر حتى يتكون لي البرتقالي. بطبيعة الحال راني درت البرتقالي وكنزيد ندعمو باللون الأصفر حتى يظهر التدرج. بنفس الطريقة دائما اللون الأصفر في المساحة اللي كتعطي الإضاءة بشكل يعني معقلا وأكاديمي رائع. لاحظوا اللون الأصفر في نهاية الورقة ولفافة الورقة، ثم كنزيد نعاود نكرر اللون باش تبان الدقة ديال اللون الأصفر، لأن اللون الأصفر في الأصل ما كيبانش حتى كيتكرر، خصوصا مع ألوان ساخنة كاللون الأحمر. لاحظوا دائما نفس الطريقة، المساحة ديال اللون الأحمر والنهاية باللون الأصفر. هنا كنحاول نعطي مساحة للون الأحمر في الشكل البيضاوي لتحت اللي غادي يجمع ليا يعني شتات الأوراق ديال الوردة في قلب من الوسط اللي غادي يحدد ليا الشكل العام ديال الوردة. وغادي نشوفوا أحبابي بمجرد ما نبدا يعني ندخل في التفاصيل ديال الألوان. نفس الطريقة كندير اللون الأصفر، ولاحظوا بعض المرات كان يعني كيدخل اللون الأحمر في اللون الأصفر، ومع ذلك كيبان اللون جميل ورائع. ولكن غادي نحاول نكرر اللون الأصفر. لاحظوا باش تبقى دائما الإضاءة مهيمنة على كل لفافة ورقة في الوردة. لاحظوا اللون الأصفر كنكرره باش يبان من الجانب ساطع وبين. اللون الأحمر كذلك الآن هنا درت اللون الأحمر يعني بوحدو باش تبان القوة ديالو، لأن هاد المنطقة راها مظلمة ومضللة، دائما الزوايا اللي فيها التضليل كيكون فيها اللون غامق وقوي. لاحظوا بنفس الشكل أحبابي، وبنفس الطريقة كنمشي كندير نفس المنهج في تكوين ديال الألوان. اللون الأحمر هنا اللون البرتقالي، لاحظوا اللون الأحمر في البداية واللون البرتقالي في الجانب، ثم كنختم باللون الأصفر
على الجوانب. لاحظوا كنحاول دائما باللسعات ديال الفرشاة كندخل اللون الاصفر في الاحمر والبرتقالي باش يبان اللون الاصفر مدموج في الورقة، وبالتالي يعطينا شكل واقعي، ما تبانش على شكل رسم، تبان واقعية. لاحظوا الآن درجة ديال اللون البرتقالي هنا غتبدا تظهر شيئا فشيئا، الورقة الأخيرة والكبيرة واللون الأصفر في الجوانب. يعني راه ما كديرش يعني كثرة اللون يعني بكمية قليلة ولكن بطريقة خفيفة باش تحدد يعني المساحة ديال اللون والتدرج اللوني نفس الطريقة. وبالتالي كنكون سلكت المرحلة الأولى في التلوين. هذه المرحلة بمجرد ما كنكملها كتبان ليا يعني المرحلة الثانية هي التضليل وختم الإضاءة. لاحظوا دائما كنزيد اللون البرتقالي هنا في الزوايا الخارجة على الورقة باش تبان ديك الطية ديال كل ورقة ويبان اللون المضيء، انعكاس ديال اللون الأصفر مع اللون البرتقالي. لاحظوا كنضيف واحد ضربات ديال اللون البرتقالي من الجوانب باش ينسجم اللون البرتقالي مع الأصفر، ما يبانش اللون الأحمر بوحدو. لاحظوا الآن غادي نختم باللون الأصفر على الجوانب ديال الورقة الكبيرة، ولاحظوا كيفاش كنعطي المساحة ديال اللون الأصفر، الخطوط ديال اللون الأصفر كيفاش غندمجو مع اللون البرتقالي بطريقة جميلة وذكية باش تبان الورقة ملفوفة على الجانب ومهودة ومنسابة تحت بضربات وبخطوط مائلة يعني بشكل مقوس. لاحظوا ضربات ديال الخطوط. الآن غادي نحاول نعطي اللون الأصفر من جديد باش تبان الإضاءة ديال اللون الأصفر وتأكد ليا يعني الشكل ديال لفافات ديال الأوراق كل وحدة على حدة. كيف ما شفتوا أحبابي العملية سهلة جدا لا تتطلب مجهود، وراكم كتشوفوا على عينيكم الطريقة السهلة اللي كنسلك باش يعني تسلكوها أنتم كذلك وما تلقاوش صعوبة. اللون الأصفر كنأكدو من جانب كل لفافة ورقة باش يبان الشكل العام ديال المنظر، وهذا مجرد فراش ديال شكل الوردة. التفاصيل الصحيحة القوية غتبدا الآن اللي هي التضليل. غادي ندير اللون الأسود والأحمر والبنفسجي، خليط من اللون الأسود والأحمر والبنفسجي، وغنبدا نحدد المناطق المظلمة في كل لفافة ورقة. لاحظوا بنفس الفرشاة يعني فرشاة أنجيلو جميلة رائعة في مثل هذه الضربات كتحدد لنا يعني الزوايا ضيقة في العمل. لاحظوا يظهر اللون بأنه أسود ولكن ليس بأسود، وخليط من الأسود والأحمر والبنفسجي، وهذا اللون راه غينسجم لنا مع اللون الأحمر والبرتقالي اللي كاين في الفراش ديال الوردة. لاحظوا المساحة ديال الشكل البيضاوي اللي غنحدد الآن اللي هي اللي غتشد ليا الورقة، يعني غتجمع ليا الوردة والورقة اللي في الوردة وجميع الأوراق ديال الوردة غتشدهم يعني، وغتحاول ما أمكن تكون الشكل ديال الوردة. لاحظوا الزوايا اللي كندير فيها الظل، وكندير المساحة ديال الظل يعني خفيفة، كنحاول ما أمكن ندرج اللون نديرو في زاوية يعني غامق وفي الجوانب فاتح بلسعات من الفرشاة. لاحظوا كيفاش كنلسع بالفرشاة باش يعطيني التحديد ديال الظل بشكل جميل ومتدرج. لاحظوا هنا كذلك دائما مع نفس اللون وبنفس الطريقة وفي نفس الزوايا كندير اللون في الجوانب، ثم كنبدا نمشي به مساحة ديال الاتجاه ديالو اللي غيعطيني تضليل والمساحة ديال التضليل.
بشكل خفيف، وشيئا فشيئا كيظهر الشكل ديال الوردة ببعد ثلاثي وبتضليل جميل. لاحظوا ملي غنبدا ندخل في القلب الآن المساحة ديال التضليل غتبدا يعني شيئا فشيئا تقل. لاحظوا كنكتفي بالتضليل قليل، لأن الوريقات بمجرد ما كتدخل في المساحة الوسط كتكون الوريقات صغيرة وعندها مساحة صغيرة، بالتالي كيكون التضليل حتى هو صغير. لاحظوا وراه احيانا ما كندمجش، يعني ما كنعطيش المساحة، كندير مجرد سطور اللي غتبين لينا التضليل فقط. ولاحظوا اللون كيفاش كينسجم مع اللون، هذا اللون ديال التضليل كيفاش كينسجم مع اللون الاحمر والاصفر، كيفاش غيبدا يكون ليا في شكل الوردة العام. لاحظوا التضليل كيفاش كيكون، كيفاش كيجي شيئا فشيئا. ودائما نحاول ما امكن نستعمل الصباغه يعني ثقيله شويه، ما تكونش جاريه، باش تعطيني يعني الادماج ويعني وتعطيني المساحه فين يعني ندمجها بالاصبع وبين فين تبان التضليل ديالها بشكل رائع. لاحظوا بالاصبع كنحاول ندمج كل خط درته في الجوانب الضيقه فقط، اما في المساحه الكبيره راه كندمج بالفرشاه، كنسرح اللون بالفرشاه، كنعاود نكرر اللون، والجوانب اللي ما ضللتش فيهم نضلل فيهم. كندخل الان للقلب اللي رسمت في الاول، كنحاول نضلل من الوسط ونخلي المساحه ديال اللون الاحمر مع الاصفر، لان المساحه ديال الضوء هذيك ما خصهاش تمس، ونعطي لون مضيء، اللون الابيض والاحمر على شكل وردي، معاهم واحد النسبه ديال اللون البنفسجي، وندير وريقات بخطوط. لاحظوا اللون الابيض والبنفسجي، لاحظوا بوريقات يعني ملفوفات صغيره بضربات ديال الخطوط مائله. الان غنبدا نستعمل في اللون البنفسجي اللي دمجت فيه اللون الابيض والبنفسجي والاحمر مع شيء خفيف من الاسود، كيعطيني واحد اللون اللي غينسجم ليا مع الكوكتيل ديال لون الورده ككل. وكندير مساحات ديال الاضاءه خفيفه اللي غتعطيني الاضاءه الجميله اللي غتحدد ليا الشكل ديال المنظر ديال الورده ككل. لاحظوا دائما كنعطيها في الجوانب المضيئه، وكندير هكا لساعات من الاماكن المضيئه بفرشاة صغيره انجلو كذلك. لاحظوا اللون البنفسجي هنا كيفاش كندمجو بالاصبع وكيفاش كينسجم مع اللون الاحمر والبرتقالي والاصفر، وكيعطي شكل ديال الوردة رائع وجميل. إدماج بالأصبع دائما، والمساحة ديال اللون البنفسجي دخلتها في الأسود وفي الأحمر باش اللون يتعمم ويبان الانعكاس اللوني في الوردة. لاحظوا أحبابي بضربات خفيفة، وهذه كنهاية للشكل، وفي نيسيو التحديدات الأخيرة كما أفعل دائما، لأن التحديدات كتعطي المنظر العام والشكل العام ديال الرسم وديال الشكل اللي غادي نرسم. باللون الأبيض غادي ندير الضربات الأخيرة اللي غتعطي إضاءة خفيفة على جوانب خفيفة. لاحظوا كيفاش غيدخل بطبيعة الحال اللون الأبيض ضفت عليه اللون البنفسجي خفيف، يظهر بأنه لون بنفسجي منعكس عليه ألوان اللون البنفسجي تحت واللون الأحمر، يعني يناسب هاد الألوان. لاحظوا الضربات أحبابي كيفاش كتدخل في بعضها البعض، وتبان الإضاءة الجميلة الرائعة في الوردة.
وبهكذا نكون يعني نجزت رسم الوردة ب3 مراحل رائعة وجميلة وسهلة لكل الأحباب الذين يرغبون في رسم الوردة. لاحظوا يعني المراحل الأخيرة. الآن اللون الأسود والأخضر في رسم الوريقات، لون الظل، ثم الأصفر والأخضر في لون الضوء، وهكذا نكون كملت الرسم ديالي. كنتمنى من الله أحبابي تكونوا استفدتوا من الدرس. ما تنسوش دائما دعم القناة باللايك وبالاشتراك في القناة. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.